وقف وقف. العبوا. وقف وقف. زين هاي السيطرة وحمية. وقف ارجع. الزم. اشر عليك شايل سلاح؟ لا سيدي ما شايل سلاح، الله وكيلك جداحه وانت قايبون. منين جيتك؟ من كرخ. وقف. الله وكيلك ما شايل سيدي. شايل سلاح؟ سيدي ما شايل، خرب نصك ما شايل اقول له. هويتك. شايل هلا هوي اليوم. ياها من هنا؟ ما ادري سيدي. كلها مال معامل مال خبط ومعمل نسيج. باشر باشر. ما الله ودك سيدي. اعطيني. تفضل. الله يعافيك بالسلامة. سيدي شنو هاي السيطرات ما عرفناها. بالسلامة، هاي إجراءات أمنية، خاف منتظرينا واحد، الله وياك. والله هذا اليوم إلا ألزمه، هذا عنده سلاح. أوقف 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 أوقف.